ورحمة الله تعالى وبركاته. هذه تحية كبيرة للجمهور الكريم وتحية لكم جميع. وحنا اليوم غادي نهضروا على واحد السيد اللي غني على التعريف وخصنا بزاف باش ندويو عليه. السيد اجتمع فيه ما تفرق في غيره. واحد الانسان اللي تيحب الفن، ماشي هي متطفل على الفن، تيحب الفن وكما تنقولوا تيخسر نجيبو، تيدعم وعزيز عليه الفنانة، وانسان مبدع بكل ما في الكلمه من معنى. يعني انسان باحث في التراث المغربي الاصيل، تيبغي كل ما هو جميل، زجاج من الطراز العالي. ملحن، مغني، استاذ كبير. يعني احنا تنختصروا باش ما نطولوش، اما راه كاين بزاف ما يتقال في السيد عيسى عابر. السيد عيسى عابر هو مدرسه ان صح التعبير. سي دريس اش بنقول لك، والله الا تنهضر تيتشوك عليه الحميلي انه بحالو دابا قلال. الناس دابا تيقلبوا دابا على المصلحه، فين اعطيني كذا نعطيك كذا، ولا هو يخسر نجيبو، يجي يخسر وقتو، يخسر بزاف ديال الحوايج، هي من اجل الفن ماشي من اجل شي حاجه اخرى. ماشي بحال هادشي اللي ولينا تنشوفو، راه هي اللي تيدير الفن لحاجة في نفسه يعقوب. هو هذا الانسان انسان فنان بكل ما في الكلمه من معنى. انسان تتلمس فيه ديك الروح الفنيه، تيبغي الفن والصلاة بيخسر نجيبو ما عندوش المشكل، يخسر وقتو ما عندوش المشكل. دا معاك ال11 تلقاه، ماشي هي ال11 اقسم والله ال11 ونص، لا خلي لي لا 4 على صلاح ما يجي حتى 3، هادشي ما فيهش. يعني انسان منضبط، انسان بالشي ولا بلا شي. وهاد الناس قلال غادي الحمد لله، وغادي بالفن. انا عبد الله قلت انا ما كانش عزيز عليا العمل الجمعوي، وما كنتش تنمشي لا لدار الثقافه ولا دار حتى شي حد كاع. ولكن السيد رئيس هو اللي حببني في هذا الشيء ديال الجمعيات وديال سميتو. لان شفتو داك الانضباط ديالو، وشفتو داك الحب ديال الفن وبغى الفن من اجل الفن. هادشي اللي كاين، واستفدنا منه بزاف وتشجعنا منه، وتنحاولوا نقلدوه شويه في ديك لاكتيفيتي ديالو. والله يخلي ليه، الله يطول عمره، والله يخلي ليه وليداتو، والله يكثر من مثالو. وشكرا لكم، ولا تنسوا اننا نحبكم.